إذا أنا تيار قادر أعملها، إيه الدولة مش قادرة تعملها. شفت إذا بينعمل ال mega centers انتخابات الجاي تاخذ نص نواب يشوفوا عليه. شو الحال؟ كيف لك؟ كيف لك؟ ايه بس اثنينهم وقت الحزب قليل. حتى الميكرويات بالنص، بس بدي تمد ايدك وتشيل الكبايه please. انت اطول مني، ما عليك، pardon. Sorry، بالاذن. Okay.